نحن في منطقة ديال الغرب، اشنو الحوايج اللي كتزرعوا نتوما هنا؟ بالنسبة لمنطقة الغرب كتزرع اللوبيا، البطاطا، البطاطا وجميع الخضار بحال القرعة، بحال البطاطا، بحال اللوبيا، بحال بالنسبة للحبوب كاوكاو. عندنا شجر الافوكا، الحمد لله من طاحت هاد الشتا، هاد السيمانة اللي طاحت هاد الشتا الحمد لله نافع مزيان مزيان. هاد الشتا اللي صبات اشنو اللي نفعات بزاف؟ كلشي بالنسبة للفلاحة كاملة، لا المواشي ولا بالنسبة للفلاحة كاملة مزيانة، الزراع كل شيء الحمد لله. الحمد لله نطلبوا زيادة من ناحية. الشاي صبات شنو فاش غتنفعكم؟ غتنفعنا في هاد المازوزيه، وغتنفعنا في البيطيطه، وغتنفعنا في الكسيبه، وغتنفعنا في البهيمات. ايه هي اللي غادي تنفعنا. ايه وانتم شنو كتزرعوا هنا؟ كنزرعوا سيدي كلشي، كنزرعوا البطاطا، كنزرعوا لابوكا، كنديروا البنان، كنديروا اللوبيا، كنديروا كاوكاو. الغرب باش معروف، اش من الفلاحه اللي معروف بها بزاف؟ الغرب معروف بالبطاطا، ومعروف بالفريز، ومعروف سيدي بكوكو، ومعروف باللوبيا، ومعروف بالكسيبه.